قشيت معك يا ريتشو، قشيت معك اكثر. شو اللي انكسر؟ مكدوسات حماتي. اجرك صار لها شيء؟ لا لا. الحمد لله على السلامة. زحت من ايدي. ما نزل على اجرك؟ يعني ما نزل على اجرها؟ تأكدي لأنه الضرب ما بنحس عليه. تأكدي، اشلحي من اجرك. ما فيني. لك اشلحي من اجرك. يا عمري والله. يا اخي اشلحي من اجرك كرمال الله. والله الثانية. ما في شيء. الثانية. قهرت على المكدوس. مكدوس. خلص حصل خير. مستحيل. لا هذا ما لا لا عادي عادي بينشال. لا لا هذا اللي تبع اللوز عادي ما في مشكلة، المهم الجوز. هذا تبع الجوز. عن جد؟ ايدك ايدك. اوه خلص، اعطيني اعطيني لهم. ايدك ايدك. جيبوا لي جيبوا لي. لا لا ما انجرحت ما انجرحت. وين المكدوسة؟ Ich frage mich immer. ماما ماما اطلعوا اطلعوا ماما داخلين حفيانين. ما وصلوا لك. ليكي وين واصلة؟ جنب اجر سند. الله يسلمك. الله. ليكي وين ماما طالع؟ اطلعوا. شفت؟ اطلعوا. هي هون كمان. ليك ماما اطلعوا. اطلع بابا. لا يخافوا الاولاد، اجوا على الصوت، عرفتي؟ بعرف بس انا خفت. انتبهي ده انا لابسه رجليك. ما في شيء، لا لا ما في شيء طاير. لا في وحده هون، في وحده هون. تعي تعي. في وحده هون، شو صاير على التكسير؟ بسم الله. ايه جيب باروش وماروش، مرشو وبرشو، ما شو بتكون عامل. مكدوسات ماما. عادي حبيبتي عادي، لسه في مو؟ في في. ايه الحمد لله. في بس والله تضايقت. ايدك زفرة او شيء كانت ولا هو لا عليه زيت لا. من برا؟ ها؟ هو انا غلط مني. يلا بسيطة، الحمد لله على السلامة. بس حبيبي بدك مشان لابسة باجرك وعم يمتد الزيوت، عم تمتد داخل المطبخ، عم تتمدد. اي والله راحت عن بالي هاي، راحت عن بالي يا اختي. وعدت الاولاد. عمل مصيبة. استغفر الله العظيم، على اساس اليوم نطبخهم. زبط شيء، اجرب اخربط لهم مشروعهم للاولاد بطريقتي انا. الاولاد بدك تعرف شلون هيك.